السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي العزاز، اليوم جبتكم هذه الدار كتواجد منطقة فدان تشابون وينويش طنجة. خليكم معايا في الفيديو باش غادي نصوروها، نعطيكم معلومات وكلشي بالتفاصيل. الدار اخوتي العزاز عندها ثلاثة ديال الواجهات. الواجهة الأولى على الشارع ديال 12 وزنقة من تما ديال 4 مترو، وكاينة واحد الزنقة أخرى فيها مترو ونص من الطهر ديالها، يعني مول الدار خلى لها واحد مترو ونص من الطهر ديالها. المساحة 96 متر كتكون من كراج وطبق، واقفة على finition بالرخصة ديالها، مفروقة. كل هاد الطبقة فيها جوج د بيوت، الصالة مفتوحة، المقعد، الحمام وكوزينة. الطابق الارضي فيه ثلاثة الكراجات، الكراج الاول، الكراج الثاني، والكراج الثالث. خليكم معايا في الفيديو. بسم الله على بركة الله. اخوتي العزاز، كما كتشوفوا معايا يعني الطابق الارضي فيه ثلاثة ديال الكراجات، وفوقي كاينه الطبقة كما قلت لكم، الطبقة اللي مفوقي فيها جوج ديال البيوت مفصلة مزيانه، جوج بيوت، صاله، الحمام، كوزينه. الدار مبنية على الصح بالحديد ديال 14 والحديد ديال 12، ديك الاتجاه مبنية ب voile كما كتشوفوا معايا خوتي العزاز. السقوف ديالها ب bloc، الدار مبنية على الصح، يعني بني ديال الصح، ماشي ديك بني سواقي. هذه بوابه باش كتطلع في حالك الطابق الاول، هذه باب ديال الدار. وهنايا كاينه ثلاثة ديال الكراجات، ثلاثة د بيبان الكراج الاول، باب الكراج الثاني، الثالث. الكراجات عندهم العلو كما كتشوفوا. خليكم معايا في الفيديو اخوتي باش غادي نصوروا الدار كاملة ونعطيكم كلشي في التفاصيل. ثلاثة الفرشادات فيها. الواجهة الاولى على الشارع ديال 12، الواجهة الاولى على الشارع الرئيسي. الواجهة الثانية اخوتي الزنقة ديال 4 مترو، هذه باب ديال الدار تما دايزه الزنقة ديال 4 مترو، الطهر ديالها مولاها خلى مترو ونص، يعني ثلاثة الفرشادات فيها. عندها اطلالة على البحر رائعة، الدروج كما كتشوفوا الطلعة ديالو مرتاحة، الدار مشمشه ومهويه. اللي كيشري كيفيني بالذوق ديالو اللي بغا. مساحة الارض 96 مترو، وفوقي كتزاد مساحة ديال البالكون كما كتشوفوا معايا. الدار مبنية جديدة، بزاف ديال الناس كيشريو الديور بلا finition وما كيعجبهم يفينيو بالذوق ديالهم اللي بغا. هذه الطلعة د الدروج باش كنطلعوا بحالنا للسطح. هنا كاين الطابق الاول. بسم الله على بركة الله. en face معنا كنجبروا الحمام. هنا كاين الصالون مفتوح المقعد كما كتشوفوا معايا، الدار مشمشه، الصالون مفتوح المقعد، الدار مدوزه installation ديالها، installation ديال المغطى، اطلالة على البحر كما كتشوفوا معايا. هنا كاين اخوتي العزاز مترو ونص، مول الدار خلى مترو ونص، على حساب هاد مترو ونص محسوبة عليه. وهذه الارض ديالو هذه فيها 80 متر. اذا بغى شي واحد يشري هذا الدار ويشري معاه حتى هذا 80 متر ويشركها من بعضيتها، يخليها مثلا طراسه، واحد الجرده قريبا من المسجد. خوتي العزاز خليكم معايا في الفيديو. كما كتشوفوا الدار مبنية على الصح الله يبارك، ب bloc وال voile، السقوف ديالها. قلنا تما مترو ونص، زنقه مترو ونص. هنايا الزنقة د 4 متر هواد، ها هي كتشرك في الزنقة في الشارع ديال 12، هذاك الشارع ديال 12، منطقة وصل فيها دايز فيها الضوء والماء، الناس ساكنين بعائلتهم، منطقة محترمه، الهدوء والكان، اطلالة على البحر. بسم الله. هذه طالعه الدروج كطلع بحالك من السطح، بغيتي تزيد تبني شي جوج طبيقات ديالك من فوقي. هنا كاين الحمام، الحمام كبير متسع، الدار فيها فصاله مزيونه. هنا كاينه كوزينه مدوزه installation ديالها، هي كوزينه كبيرة. خوتي العزاز خليكم معايا في الفيديو. وهنايا خوتي العزاز كاينه بيت بالحمام ديالو، ها الحمام تما، السقوف ديالها كما كتشوفوا. وهنايا كاينه بيت الثاني، هذا البيت ديال الاطفال هذا، يعني فيها جوج ديال الحمامات وجوج ديال البيوت، الصاله مفتوحة للمقعد والكوزينه. بارطاجيو هذا الفيديو اخوتي العزاز، باقي الخير قدام ان شاء الله، باقي نجيب لكم في الهميزات ان شاء الله، ما يكون غير الخير. هنا كيجي الماريو ديال الحوايج، كيجي واحد بلاكار كما كتشوفوا معايا، الدار مخدومة مزيان، جوج د بيوت، البيت ديال الاطفال وهذا البيت بالحمام ديالو. هذا البيت هذا كبير، ها الدار مدوزه installation، تما كاين الحمام. قلنا الدار كتواجد منطقة فدان تشابو، قريبه من مواصلات، مسجد، قريبه من مدرسه، محلات تجارية، كلشي قريب. منطقة فدان تشابو نوينويش اخوتي، اقرب نقطة ليها هي مالاباطا. من هنا لمالاباطا عندك واحد 6 دقائق بالسيارة، قريبه من المنار، جات ما بين المنار وما بين مالاباطا، قريبه من البحر. وفوقي كاينه السطح كما كتشوفوا، voile bloc، مولاها ما تشطرش مع طابني ديال طابني تبارك الله، الله عطاه الصح. شوف كما كتشوف مقعد مفتوح للصالون، طيقان كبارين، الدار مشمشه مهاويه. هنا كاين الحمام، و en face معنا كاينه الكوزينة، هذه الدخلة الرئيسية تما كطلع نص السطح. هنا كاينين اخوتي جوج ديال البيوت، هذا البيت هذا بالحمام ديالو، وتما بيت ديال الاطفال، يعني هذاك البيت كبير وهذا بيت متوسط ديال الاطفال. هنا كاين الحمام، يعني جوج الحمامات والكوزينه اخوتي العزاز. احنا صورنا هاهي فين، انا كنصور باش كنعطي المعلومات كلشي بالتدقيق والتفاصيل. دار ملكية عادليه ماشي محافظة، باش الناس اللي كيتبعونا اخوتي يعرفوا كلشي بالتفاصيل. كما كتشوفوا الدار كاملة مبنية غزاله تبارك الله، الدروج الله يعطيه الصحة هذا المعلم اللي عادلو، الطلعة ديالو مرتاحة. كما كتشوفوا الدار كاملة دايرة ب voile والصواري. من فوقي كاينه سطح، بغيتي تزيد تبني شي دار، تبني شي طبقه بالذوق ديالك. شوف كما كتشوف اطلالة على البحر. هذا الدار مولاها كيقول الثمن ديالها 85 مليون، فيها شي بركة المفاهمه 85 مليون. وإلا بغيتي تديها هيدا ب 85 مليون يزيد يطلع لك الحيط من تما، ويلبس لك فرشاده من الطهر ديالها، فهمتيني. وإلا بغيتي عاوتاني اخوتي نتينا تزيد تكمل راسك، الثمن ديالها 85 طيح لك منها شي بركة 85 مليون فيها المفاهمه. كما كتشوفوا اخوتي ها البحر، اطلالة على البحر، المنظر مخير. هاد البقعة ارضية هادي ديال مول الدار، محسوبة على مول الدار، هادي فيها 80 متر. بغيتي تدورها بالصور تخلي شي حديقة مزيونه وتفتح لها من هنايا، تفتح لها باب من تما، تمتع بشي حديقة مزيونه، تخليها شي جارده، تعمل شي بير، تعمل شي حديقة تزرع فيها الورد، فهمتي، فواكه. واذا بغيتي تزيدي غير هاد الدار هادي، هي عاوتاني موجودة، هي 85 مليون، الدار بوحدها 85 مليون، هي فيها المفاهمه. ما نطولش عليكم الفيديو اخوتي العزاز، لا كان شي شاري معقول مرحبا والف مرحبا. ما تنساوش تبارطاجيو اخوتي. الدار كما شفتوا مبنية على الصح، مشمشه ومهويه بثلاثة الواجهات، 96 متر في الارض، فوقي كتزاد المساحة ديال البالكون. الصاله مفتوحة المقعد، الحمام، يعني اللي شفتوه في الفيديو اخوتي راه هو اللي كاين، خبى عليكم حتى شي حاجة. السقوف ديالها كما كتشوفوا اخوتي بال voile بال bloc، الدار مبنية على السطح تبارك الله. تما كاين جوج د بيوت، هذا البيت هذا بالحمام ديالو، هذاك البيت ديال الاطفال، هادشي ما كاين. تما كاين الحمام، ها هي دايزه installation، فوقي كتعمل الكبس، décoration الذوق ديالك اللي بغيتي. هنا كيجي ماريو ديال السكة، ماريو كبير تما يهز لك الحويجات. منطقة دايز فيها الضوء والماء، دايز حتى الويفي الا بغيتي تعمل الويفي. هادشي ما كاين اخوتي العزاز. مساحة الكراج تبارك الله كبيرة. هذاك الكراج دخل السيارة ديالك، الا بغيتي ديك الكراج مثلا تفصلو وتخرج منه السكنة وكراج، حيت الكراج فيها كبير. هنايا مثلا تخلي تدخل السيارة ديالك، وهاد الاتجاه هذا تفرقوا السكنة. بغيتي تكره طلع له الحيط، تعمل له الباب ديالو بوحدو وتكره، اولا تعملوا السكنة لراسك، فهمتي. هادي باب ديال الدار، هنا طلع واحد مثلا الحيط، باب الدار مفتوح على الكراج. هنا اخوتي العزاز كما كتشوفوا، ما نطولش عليكم الفيديو. السلام عليكم.